ولي خلاص ومزدو يجيو. هذه كي كبيرة خلاص. كل راه مع خوها صبري. ها هذا دزي هذه تشوف لنا وين دوك يريقلهم دوك راهم هنا اللي راهم مديرين. بيضوك يدير كل حاجة مع كل couleur مع خوه. يعطيك الصحة هكذاك. زيد هات هذوك ال marron، زعما قلت له ال marron ما تجي هات. voilà هات لي البوردو خويا العزيز، هذوك هات لي couleur ال bordeaux. صبري زيد علين واحدة اخرى منا قدام، زيد علين واحدة اخرى. سهلة سهلة، دير لي هذو برك، هذو هذا ديسه هذيك برك. صبر صبر، هذيك مخلطه، هذيك ديسه الفوقانيه دنك ديت شوف. عاود نحيها، عاود جاب لك الاخرين، عاود نحيها برك، هبطها. وهذيك كاين مخلطه، هذيك الخلطة ديرها منين على روح. السلام عليكم، السلام عليكم. وبارطاجيونا ال live وطاقيونا خواتاتكم العرايس. لله غالب، لله غالب، اللي رامي لقطوا في حوايجهم بشوية، اللي ما عندهمش، لصحاب الديار جدد. تحطيم الاسعار ديما عنده الحل، ديما عنده السومه، ديما عنده l'affaire، ديما عنده كل خطره affaire جديدة. هذه مولاها solde سولديتها معاها 110 في الحبة تاع البارح، راهي خلاص. واللي جاو البارح العشية وما لقاوش ووصاو ويحوسوا على les couleurs، رانا وفرنا لكم ان الله يبارك كمية كبيرة، راهي كاينه منها كمية كبيرة. هذه كاينه في ال skaï، وكاينه اللي في ال daim، كاينه في ال daim وكاينه في ال skaï. 110 في الحبة، روعه ما شاء الله. زوج 220 الف، هذا ما كان اقل من سومه الجملة، اقل من سومه الجملة. les motifs راهي فيها les motifs بزاف، les couleurs ثاني كيف كيف راهي فيها les couleurs. بارطاجيو ال live، بارطاجيو ال live، وربي يجيب الخير ان شاء الله. الله يبقي الستر وربي يجيب الخير، وكل خطره solde جديد باذن الله. قلت لك ربي يقدركم في هذه القايله، ربي يحفظك اختي كريمة، ربي يعطيك ويرضيك ان شاء الله، وربي يكون في عونك ممتيه ثاني. كثروا لنا ال partage، كثروا لنا ال partage. القطعة ب 110، زوج ب 220 الف. السومه راهم solde، راهم affaire و bonne affaire. هذه ماشي مديكاليه، مغبره صابر برك يقيله ولا شو؟ ها مش مغبره، non مش مغبره. شوف الفيرساس تاعها هي اللي تلقاها مديره. عبد راح والو يا اخي، راح والو، عاود قلبها له. هي عاود قلب لي زوج هذو راهم ديكاليين. روح les motifs les couleurs الله يبارك ما شاء الله. partage الله يبارك الله فيكم. الله يبارك روعه. voilà الله يعطيك الخير خويا. زيد زوج حبات هذوك وديري زوج حبات هذو. ها صابر ما كانش، انا كنت نفيريفي فيهم كلشي بعضهم. مدام 110 برك الوحدة 110. ها الواحد تشوف فيه الزيت، تشوف فيك قد ما ثقيلة وكيف مخدومة. والله غير انا داري ديت زوج، عندي زوج شايرين ب 400 الف، زوج شايرين بزوج ب 400. والله غير ديت البارح ديت زوج من هذو ربعه، والله غير ما شاء الله. نعم روعه وما شاء الله، يهبلوا. الوحدة ب 110، بزوج ب 220، راهي affaire و bonne affaire. ها les couleurs راهم كاينين، هذو عاود دي معاك حتى قول لهم décaler les couleurs. ها voilà مو بزي بعضهم، مو بزي بعضهم خويا، كون تجي بعضهم كنا. الله يسهل. يرحم والديك خويا العزيز، بارك الله فيك وربي يكون في عونكم خويا، الله يهنيك خويا ناجح. السلام عليكم، واش راك الراجل باهي؟ صابر شوف المراة عطيها البروم، اعطي المراة البرومه من ثم نجيب، شوف المراة من ثم شحال على واحدة تاع 20 ولا ها؟ روح الفارس، إيه روح الفارس يريقلك وينظمك ويدعي لك دعوه الخير. 110,000 زوج ب 220. les couleurs قلنا لكم راهو كاينين les couleurs بزاف، les couleurs les motifs. اعطيهم الساشيات كبار. شوف البرمة من المراة نجيب، زيد شوف المراة نعطيها برمه هاي. كاينه الكمية باذن الله، من العشية راه كاينه الكمية، كاينه غير واحد 60 حبه ولا ما بقاتش بزاف. هذا مولاها صولدها، مولاها اللي خدمها قاعد يصولدي فيها، هذا ما كان. بارك الله فيكم، عاونونا غير بال partage وطاقيونا خواتاتكم الزواوله اللي راهم يصدروا، اللي راهم الديار جدد. ربي يهنيكم ان شاء الله، ربي يوفق الجميع وربي يرزق الجميع ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خويا خيثر الزواوي، تحية كبيرة لخويا خيثر الزواوي. خالي عبد العلي، بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة.